يوم جديد وهنبدأه صح. إيه النشاط ده؟ يا جماعة أنا متحمسة قوي، مش قادرة استنى أشوفكم كلكم. المترو سريع جدا النهاردة. هعمل سيرش على أهم الحاجات اللي لازم أشوفها في المتحف عشان ما ضيعش وقتي. ممكن تذكرة لو سمحتي؟ أنا متحمسة جدا أشوف الآثار المصرية. اتفضلي، أهلاً بيكي. صباح الخير يا حلوين. أنا كوكي، والنهاردة قررت أعمل حاجة مختلفة. جايين معايا المتحف المصري الجديد؟ أنا كوكي، والنهاردة قررت أزور المتحف المصري الجديد لأول مرة. بجد المكان مهيب قوي، وحسيت إني رجعت 5000 سنة لورا. يا جماعة أهلاً بيكم في المتحف. التمثال ده تحفة فنية بجد، اتصوروا براحتكم خالص. المتحف من جوه تحفة معمارية، والزجاج الكبير بيخلي الشمس داخلة ومدياه إحساس ملكي مش طبيعي. وقفت قدام تمثال الملك رمسيس الثاني، وقعدت أتخيل حياته كانت عاملة إزاي، وأقدر إزاي حكم مصر كل السنين دي. التفاصيل في الحالي الذهبية والتماثيل الصغيرة حاجة تخليك تقف تتأمل. الحرفية بتاعتهم مفيش زيها في الدنيا. أجمل حاجة إني حسيت إن التاريخ مش حاجة بعيدة، ده جزء مننا إحنا، وإحنا اللي لازم نحافظ عليه ونفتخر بيه. دخلت القاعة الكبرى وحسيت إني صغيرة قوي قدام العظمة دي كلها. السقف الزجاجي مدي إحساس إنك واقفة تحت السماء المفتوحة. ودخلت قاعة المومياوات الملكية. الجو كان هادي ومختلف، حسيت باحترام كبير لأجدادنا اللي بنوا الحضارة دي. وأنا خارجة من المتحف حسيت إني فخورة إني مصرية. التاريخ ده مش بتاع الكتب، ده بتاعنا إحنا وبنعيشه كل يوم. لو انتوا لسه ما زرتوش المتحف المصري الجديد، انا بنصحكم جدا ان تروحوا، واكتبوا لي في الكومنتس ايه اكتر حاجة عجبتكم في التاريخ المصري. وقبل ما امشي عديت على محل الهدايا التذكارية، وجبت أنخ صغير كذكرى عشان أفتكر اليوم ده على طول. مش مصدقة إني بتغدى هنا في المتحف. الساندويتش ده خطير، لازم تدوق معايا. منظر المترو بالليل دايماً حلو قوي، بحب أتفرج على الأطفال وهي بتجري كده. أنا عارفة إنك تعبانة يا حبيبتي، بس بصي للأضواء بره، الجو جميل قوي. كان يوم مرهق بس استمتعت قوي، ومش هنسى اليوم ده. بصوا لقيت إيه؟ تحفة بجد، ده من المتحف الجديد اللي رحناه امبارح. وما تنسوش اللايك والاشتراك يا حلوين. سلام.